يا مساء النور، يا مساء الفل والياسمين. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وبخير عليكم. البنات، اليوم بما انه رمضان على الابواب باذن الله، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، ان شاء الله ربي يرزقنا ونصومه بالصحة والهنا. كتحضيرات رمضان حبيت نبارطاجي معكم هذه التجربة مع هاد la table تاعي اللي شخصيا عندي زوج منهم، واحدة عندها من 2017، نهاية 2017، والثانية شريتها 2019 على ما أظن، 2019، 2020، نسيت exact. وبزاف عجبتهم كي شافوني نصور فيها la collection تاع les nappes anti-taches. قلت pourquoi pas نبارطاجي معاكم، vu que كاين بزاف اللي ما عندهم الضيق، اللي يرحلوا بزاف، كل فترة وفترة يرحلوا، و les tables تاع الحطب يفسدوا لهم ولا يتكسروا. شوفوا هاد la table هنا، رجليها حديد و solide solide solide. راني قلت لكم كاسبه زوج منهم، وحده حطيتها في la cuisine ووحده في le salon، الى حين يكتب ربي ونشري طابله شابه كيما راهو حاب خاطري. شوفوا من الفوق جاية plastique، mais تحت رجليها حديد. والحاجة والميزة يعني نقدر نقول اللي في هاد la table وما فيهاش في غيرها انه تتطوى وتقدروا تخبيوها. شوفوا كيفاش تولي، هذه هي الحاجة المليحه. donc اللي يحب يدير لها les pieds تاعها en plastique، رجلين تاعها بالبلاستيك، كاين وين يديروا لها البلاستيك، هام اللي كاين باينين. واللي حابين يخليوها هكذا، donc بيناتنا في الرحلة خفيفه، ماشي خفيفة خفيفة صراحه، هي جاية شوية ثقيلة باش نكونوا زعما خفيفه، تعبير انه شغل تديوها ترفدوها facile، ما تشدش مكان. كيما كاينه وحده جارتي الله يذكرها بالخير، فاش عجبتها قالت لي عجبتني، donc يجوك des invités، ما des invités بزاف، تقدري تجبديهم، يكونوا عندك زوج ثلاثة في الدار، تجبديهم وتحطي une fois pour toutes، تعاودي تخبيها. هذه فاش مليحه. واني قلت لكم اللي بزاف يرحلوا صراحة تساعدهم تاني، parce que تقدري تطويها وترفديها كيما حبيتي. ان شاء الله ربي يرزق كل واحد السكن والهدوء والاستقرار ان شاء الله. شوفوا كنت تسمع في هذا الصوت هنا، هادوما les ressorts ديالها اللي جايين في les côtés. voilà، شوف كيفاش تولي، والله غير رحمه ونعمه. وهاد l'expérience اللي نحكي فيها انا personnellement عن تجربه، يعني اني مجربتهم شحال، تقدروا تقولوا وحده شحال، 7 سنين، بسم الله ما شاء الله. والسعر تاعها صدقوني نسيتو السعر وقتها 2017 نظن شريناها 700 ألف نظن، إلا ما خانيش لم نخاف نكون نسيت. وشوفوا هنا كيما كنت نوري لكم في الرجلين اللي تحت، تقدروا اذا ما كانش l'équilibre فيها تقدروا يعني هذاك ال vis تاعها تفتحوه وتدوروهم باش تحكموا l'équilibre تاعها سوا سوا. هذا واش نقدر نقول لخياتي. ودوكا نجو بريباريو حاجة خفيفة هكذايا للفطور. هنا كنت ديسيديت ندير طاجين زيتون. حكمت الزيتون ديالي، غسلته، غليته ثلاث خطرات، وحكمت الدجاج ديالي قليته مع وريقه رند، راس الحانوت وفلفل الكحال والبصل، وبلا ما ننساو الملح. نكمل لكم بخصوص الطاولة هذيك، الطابله هذيك. شوفوا صراحة احنا كنا شريناها الله اعلم من Chevalier، d'accord. راني قلت لكم في 2017 شريت الاولى، 2019 جبت الثانية، وسببها كانوا des invités، جاوني des invités وما كانش وين نحطها، alors جبتها. وقتها ميزانيتي داك واش كانت تسمح، وماشي عيب. par contre شغل présentable، دوك اللي ما على بالوش بلي هادي en plastique، واحد ما على بالو، genre غير اللي ينتبه vraiment، surtout لو كنت حاطه فوقها une nappe شابه ولا حاطه فوقها des accessoires هكذايا chemin de table ولا. راني قلت لكم généralement كون دايرة فيها la nappe ما تبانش كامل plastique. OK، et concernant المحل في Chevalier، والله ما راني ثابتة عليه، mais الحاجة اللي دوك كنت نصور لكم في la vidéo انتبهت، نهار كنت نصور في الفيديو كاينه la marque تاعهم، l'étiquette تاع la marque تاعهم. La boutique دخلت حوس عليها sur انستغرام، لقيت la boutique c'est سيمو ديكو، سيمو.ديكو. دوك نكتبها لكم هنا باذن الله ولا نزيد نطاقيها لكم في انستغرام. شوف parce que دخلت حوست كي لقيت الاسم هذاك، دخلت انستغرام حوست لكم عليه وحوست، حبط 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 حتى ولقيت هاد la table identique exactement كيما هذاك، كيما ديالي، كيما اللي حاطينها في les photos. concernant les chaises تاعها، concernant الكراسة، تقدروا ديروا. تاع البلاستيك. انا pour l'instant راني دايرتهم plastique، mais حاجة شابه solide. تقدروا ديروا تاع ال bois بالحطب تاني. donc الميزانية كل واحد تاعو وش يقدر يدير، يعني الجود بالموجود. donc نقدروا تكون دارنا شابه و style وحاجه رخيصه، ماشي حاجة لازم حاجة غاليه. وعلى بالنا باللي مع الاسف حاليا وفي هذا الوقت كل شيء زاد وكل شيء غلا، الله المستعان. ربي يقدرني ويقدر الجميع على مصاعب الحياة، هذا واش نقول لهم انا. شوفوا هنا بعد ما تقلى الزيتون ديالي مليح ومرقته وطاب، هذيك الزروديه طابت زبدة الحمد لله. هنا باش نعقدو درت له مغرفه فرينه صغيرة مع شوية ما وزدته من الفوق وعقد ودخلت ما شاء الله. وهنا راني جيت وما جيتش يديا فارغين، جبت لكم la nouvelle collection تاع les nappes. oui راح نحط لكم اول موديل، وسامحوني وعذروني راح نحاول نحط لكم les modèles تاع العام اللي فات. هنا des reels ونحط لكم des posts في المنتدى وشوفوهم. شوفوا نبداو بهاد la nappe mosaïque anti-tache، بزاف شابه. والحاجة المليحه في هذه كي جاية marron blanc beige. شوفوا la finition، genre la finition rien à dire. ما حاش تلقاو هاد خيط خارج من ولا معوج من ولا، الحمد لله يا ربي رايحين تلقاوهم كامل على يد شرع ولله الحمد. كما قلت لكم la nappe هذه، شوفوا الميزة، يعني الحاجة اللي مليحة فيها، شوفوا la couleur غادي تتبدل، ماشي vraiment هذه هي l'éclairage او خاينها. دوك مع الاخير نحاول نحط لكم la photo تاعها réelle. شوفوا فيها الباج، فيها ال marron ال clair، وفيها الموتارد كما راكم تشوفوا. الحاجة مليحة انه تجي مع ال meuble marron، تجي مع ال meuble blanc، يعني كيما حبيتو واش عندكم تجي مع هاد la nappe. هذه هي الميزة اللي فيها، يعني تخرج مع كلش. هنا نحاول ندير لكم تنسيقات طويلة باش تشوفوا la nappe كي تريزونتوها كي تحطوها كيفاش تجي. كما قلت لكم شوفوا القماش هذا uni anti-tache، l'imprimé anti-tache، يعني الفوقاني القماش والتحتاني في زوج anti-tache ضد البقع. واش معناتها قماش anti-tache؟ لانه كاين بزاف عندهم معلومات خاطئه على ال anti-tache. واليوم بما انه جات الفرصة حبيت نفهم الاخوات اللي عندهم نظره خاطئه ولا اللي ماشي فاهمين شنو هو ال anti-tache. ال anti-tache هو انه تدفق لك قهوة، تدفق لك اتاي، يتدفق لك حليب، تدفق لك la sauce. واش معروف على les nappes العاديين كي تدفق لنا اي حاجة فوق الطابله رايحين تتشمخ، صح ولا لا؟ لا، mais هذا يعطيك وقت ويعطيك فرصة انه تجيبي un papier mouchoir، تجيبي un chiffon وتمسحي. هنا نوريكم هاد les attaches جايين style خويتم comme si un خاتم هكذايا une bague، وتشدي بها les torchons ديالك. هادو كنت شريتهم العام اللي فات نظن ب50,000، 6 ب50,000 voilà. donc هنا عفوا هنا نوريكم كيفاش تقدروا تحصلوا على هذا الشكل. تحكموا ال torchon ديالكم تقلبوها على 4، même في les papiers mouchoirs يصلحوا هاد les trucs là. شوفوا عاودت جيت من هيك parce que حسيت هنا الضيق، ان شاء الله بركة واضح لكم في الصورة. تحكموا papier mouchoir ولا طرشونه ديالكم تقسموها تطويوها عفوا على 4، على 2 تزيدوا على 4، وشوفوا تحكموا من الزاوية للزاويه وديروها على هذا الشكل. تجيبوا les attaches ديالكم تدخلوهم غير بالعقل هكذا. هنا تحبوا تزيروا هذاك الخويتم، انا صراحة ما نحبش، نحب يبقى لي toujours هكذاك فيه ال vide، parce que كل مرة نبدل كيفاش ندير les serviettes، en même temps يكون حاجة شابه للعين و présentée وما يتعوجوليش. كانت هذه البداية تاع la décoration تاع رمضان باذن الله يا رب، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. شوفوا la table تاعنا كيفاش تكون، شوفوا la présentation. اي قولوا لي donc est-ce que هاد la table تبان لكم بلي une table plastique؟ Non du tout. واش حبيت نقول لكم، هاد les nappes يعطوك فرصة انه تروحي تمسحيها au lieu تتشمخ لك تمتم تجيبي تمسحيها. وراح ندير معاكم تجربه قدام عينيكم باذن الله. شوفوا الله يبارك la couleur c'est waouh waouh waouh. شوفوا هنا جبت لكم قهوة noire، قهوة كحلة، خايكم تشوفوا راني فرغت هنا قدامكم، راني قاعدة نلعب بيها. OK، ما تشمختش، يعني ما absorb اتهاش، ما شربهاش هاد la nappe، ما شربتهاش. لانه علاش؟ القماش هدايا قطني تركي، خامة وجوده اولى، لانه كاين انواع واحد اخرين اللي شوي شوي، والاسوأ اللي هو ال bâche اللي ما ننصحكمش به نهائيا. ال bâche والقماش تاع les draps غلطه حياتكم، ودراهمنا كترموا فيهم، خسارة دراهم. شوفوا هنا اذا كان la nappe هذيك شغل ماشي دبغت، شغل تقعد هكاك قهويه، شمخوا شيفونه وجوزوا لها، ولا انا هدرت ايا كلين c'est facile، تمتم مسحوت به كيما راني نقول لكم. عفوا، هنا زدت لكم الماء، l'expérience تاع الماء. ودوك تشوفوا هنا درت لكم في ال imprimé، دوك نزيد ندير لكم في ال uni باذن الله. شوفوا يعني الماء تدوه تجيبوه نفس الشيء، يعني كي وليدك يطيح لك قهوه، يطيح لك حليب، يطيح لك كاس تاع الماء هكا ماشي بالعاني، ماشي انت تكوني تاكلي ولا تنوضي تجري هكا مخطوفه مشلوشه، تنوضي تمتم تحوسي على الشيفونه وين راهي وتبداي تعيطي، du tout. جيبي شيفون تاعك، عندك الوقت. شوفوا هنا دفقت القهوة ودفقت الماء وما تشمخش من التحت، راهو ناشف. هذا واش راني حابة نوري لكم. شوفوا باذن الله هذا هو الموديل الاول، وراح نزيد طبعا الى عجبكم الحال وعجبكم la vidéo هذه راح نزيد ن partager معكم des autres modèles. شوفوا هنا زدت وحندير لكم تجربه في القماش ال uni، يعني ماشي غير فقط ال imprimé اللي ضد البقع، même ال uni هذا ضد البقع. كما تقدروا تخدموا به les coussins décoratifs، تقدروا تعاودوا به les salons. كاين parfois des gens عاودوا به les salons تاعهم، يجي بزاف شابين تانيت. شوفوا لي الجمال، بسم الله ما شاء الله، يسلموا ايديا وحياة عينيا. قال لك حو يشكر روحو، والعروسه شكون يشكرها، يماها ولا خالتها؟ يا اختي انا نشكر روحي بروحي. دوك انا ما عليا غير نقول لكم اللي عجبها الموديل واللي حبت دير la commande تقدر تتواصل معايا واتساب، فايبر، ولا طبعا في les pages ديالي انستغرام ولا تيك توك ولا فيسبوك. واش عندكم؟ على بالي دوك يقول لك هدرتي على كلش بصح ما هدرتيش على السعر. بخصوص السعر نفضل انه كي تواصلوا معايا راح نقول لكم علاش، لانه حسب كل طاولة، كاين طاولة تاع 4، كاين تاع 6، كاين تاع 8، كاين ال ovale، كاين ال carré، كاين rectangulaire. Donc كي تتواصلوا معايا راح نفهمكم في هاد les détails باذن الله. هنا انا لحقنا نهاية الفيديو، نقول لكم تهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في ساعة الخير، وما تنساوش اشتراك وتفعيل الجرس باش يلحقكم من جديد.